السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا في لابارتي الزوجه ديال ليكزيرسيس نتاع ليطا دو سول دو جيستيون. غادي نشوفوا لاكاف. كنا في الاول شفنا الطابلو دو فورماسيون دو ريزولتا ابخي غوتريتمون. دابا غادي نشوفوا لاكاف ونشوفوا كيلكو راسيون. لاكاف عطينا في ليكزيرسيس نحسبوها بالميثود اديتيف. كاين ميثود اخرى اللي ميثود سوستراكتيف، كاين دي بروف اللي كيخدموا بها. هاد الميثود اديتيف اول حاجه كنبداو بها كنديروا الريزولتا نت دو ليكزيرسيس. ريزولتا نت دو ليكزيرسيس ملي كنجيبوها من طابلو دو فورماسيون دو ريزولتا اللي كان عندنا قبل 1275 حتى هنا 1275. هاد الفاصله 18 راه غير بار ديفو، راه غير غلط كاين في لانونسي. دونك 1275 اللي خصها تكون هنا. الا كانت عندك بالبليس يعني راك بينيفيس كديرها في بينيفيس، كانت عندك بالموا بيرت غادي ديرها هنايا وديرها بالموا في البيرت. شنو كنزيدو عليها؟ كنزيدو عليها لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون فينونسيير و نون كورون، نقصو لي ريبريز ديكسبلوطاسيون فينونسيير و نون كورون، نقصو لي برودوي دي سيسيون ديموبيليزاسيون و نزيدو لا فالور نيت دامورتيسمون دي زوموبيليزاسيون سي دي باش كتعطينا لا كاباسيتي دو تو فينونسمون. الا جيت تشوف كاع السي بي سي و كاع اللي قبل السي بي سي بيلون الجورنال دوك الاخر طابلو دو فورماسيون دي ريزولتا، ديما فاش كنشوفوا الاخر ديما كنديروا لي برودوي موان لي شارج. ديما عندنا باش كنخرجوا اي ريزولتا كنديروا لي برودوي موان لي شارج. هنايا في الكاف الا جيت تشوف رانا يعني هنايا قبل كنكونوا دايرين لي برودوي بليس ولي شارج بالموا. هنايا في لاكاف رانا دايرينها العكس، لي شارج هي لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون الاخر اللي هما دي شارج رانا دايرينهم بالبليس، ولي ريبريز اللي هما دي برودوي رانا دايرينهم بالموا. علاش؟ حيتاش لاكاف باغ ديفينيسيون هي الريزولتا ديجاجي par l'entreprise après encaissement des produits réels et décaissement des charges réelles. كيفاش برودوي ريال و شارج ريال؟ مثلا انت نجيو نشوفوا في هذا لامورتيسمون. مثلا لامورتيسمون هي واحد ديبريسياسيون تاع لا فالور نتاع دوك الماتيريال. مثلا عندك واحد الماتيريال كل عام كتكونستاتي واحد لا ديبريسياسيون تاع لا فالور ديالو باش كتدخلها في لي شارج نتاع لونتربريز، كتدخلها في لا شارج في لي شارج. عندك واحد الماتيريال الا باش تبيعو العام شريتو هذا العام باش تبيعو العام الجاي راه ما تبقاش نديرو نفس لا فالور، يعني تنقص القيمه ديالو. عاوتاني من لواحد السنين غتلقى القيمه ديالو زاد تنقص. دونك هذيك لا ديبريسياسيون تاع لا فالور ديالو انت كدير لها الكونطابيليزاسيون، كديرها في لي شارج. علاش؟ كتقول لك الدوله بحال واحد المساعده من الدوله باش كتقول لك يعني كتشجع الناس انهم يزيدوها في لي شارج، يعني باش ينقصوا باش يخلصوا لي زامبو قل، او اون ميم طون يبقاو ديما عندهم ديك لينوفاسيون، ديما يجيبوا دي نوفو ماتيريال، يعني باش كتشجعهم باش كيديروا ديما هذيك يجيبوا دي ماتيريال جداد. واش انت ديك لي ديبريسياسيون ديال لا فالور الا اللي كتدخلها في لي شارج كتخلصها فلوس؟ ما كتخلصهاش فلوس. دونك داكشي علاش كنقولوا ريال هي ماشي ريال، واحد ديبريسياسيون ديال لا فالور ما كتخلصش فلوس افيكتيفمون. داكشي علاش كنقلعوها. كاع دوك لي شارج نون ريال يعني ماشي ريالمون ديكيسي خصنا نقلعوهم، وكاع لي برودوي اللي ماشي ريالمون اونكيسي خصنا نقلعوهم. كذلك الغوبريز، مثلا كنت داير واحد الدوطاسيون على واحد الاخر، كنت داير واحد بروفيزيون على واحد الكليون، كنت داير على واحد الكليون واحد البروفيزيون، من بعد هذيك البروفيزيون لقيتها سون اوبجي، يعني ما عندهاش واحد الاخر ولا ما عندهاش ولا داك الكليون افيكتيفمون خلصك، ولا يعني ديك البروفيزيون ديك الاحتمال ديال انه ما كانش يخلصك اللي دخلتها في لي شارج راه ما بقاتش الاخر. يعني خصك تانيليها. باش كتانيليها كتخدم هاد لي كونط ديال الغوبريز، يعني واش فريمون شديت فلوس يعني الاخر ما شديتش، ماشي برودوي، هي غير باش كتانيلي داك لا شارج وصافي. دونك داكشي علاش كنديرو هنايا، علاش رانا دايرين لي شارج بالبليس و لي برودوي بالموان. دونك نبداو الحساب ديال لا. دونك فوالا هادشي علاش قلنا فهمنا هذيك. وهادو في الميثود اديتيف. هاد لي دوطاسيون و لي ريبريز شنو كيدير؟ كتاخذ فيهم غير لي دوطاسيون و لي ريبريز نتاع لي زيليمون ديغابل. مثلا درت لامورتيسمون ديال واحد الماتيريال يعني اليمون ا بليس دان نو، درت واحد لامورتيسمون لي تيتر دو بارتيسيباسيون بليس دان نو نتاع واحد ليليمون بليس دان نو. ولو كان تمشي دير واحد البروفيزيون على تي في بي اللي هما تيتر دو اي فالور دو بلاسمون اللي كيكونوا موان دان نو، كيكونوا في لا كلاس 3، ما خصكش تدخلها في ميثود اديتيف وانما تدخلها في الميثود الاخرى اللي هي سوستراكتيف. حيت العكس ميثود سوستراكتيف ما كتدخلش لي زامورتيسمون والبروفيزيون والغوبريز نتاع لي زيليمون ديغابل، انما كتدخل غير ديال لي زيليمون سيركيلون. دونك داكشي هي عندنا هنايا بحال 1 هنا لي دوطاسيون à l'exclusion des dotations relatives aux actifs et passifs circulants et à la trésorerie. Donc داكشي ديال الباسيف ديال الاكتيف والباسيف سيركيلون ولا تريزوري راه ما داخلش هنايا. دونك غادي نمشيو نشوفوا دابا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير باش نحسبوا كل حاجه. كيف قلنا الاخر هيا درنا هنايا في الفيشي لاكاف. اول حاجه قلناها هي الريزولتا نت، هي 1275. غنمشيو نشوفوا دابا هاد لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون.
عندنا هيا هنا من هذه كيبداو لي زانفورماسيون ديالها. عندنا لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون او بروفيزيون relatif aux éléments circulants اللي هي 218. دونك عندنا في هذا تاع الدوتاسيون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون ريلاتيف aux éléments circulants اللي هي 218. دونك كاين تاع ليليمون سيركيلون 218. حنا شنو غادي خصنا؟ غير خصنا نعرفوا التوتال تاع دوك لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون، نقصوا منهم لي زيليمون سيركيلون باش يبقاو لنا غير لي دوتاسيون تاع دامورتيسمون ديكسبلوطاسيون بروفيزيون تاع لي مونديرابل هما اللي ندخلوهم في الاخر في لاكاف ديالنا في الميثود اديتيف. دونك من كنجيبوا التوتال ديالنا من كنجيبوه كنمشيو هنا. هيا عندنا كان عندنا في طابلو دو فورماسيون دي ريزولتا، يا اما يعطيوهم لكم هما المونطون، يا اما هي عندنا هنايا في دوتاسيون ديكسبلوطاسيون عطينا التوتال. باش كتخدم بالسولد ابخي روتريتمون. كانت عندنا في السولد انيسيال 247 بصح السولد ابخي روتريتمون عندنا 464. دونك غادي تجيب هاد 464 تنقص منها هذيك نتاع ليليمون سيركيلون، تنقص منها 218 شحال تعطيك؟ 246. فين غادي ديرها؟ غادي ديرها في الاخر دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. غادي ديرها في دوتاسيون ديكسبلوطاسيون هنايا 246 اللي هي يعني هذه غير لي زامورتيسمون بروفيزيون نتاع لي زيليمون ديغابل. نمشيو نشوفوا لي زانفورماسيون كومبليمونتير باش نعرفوا الاخرين. لي ريبريز ديكسبلوطاسيون سير بروفيزيون relatif aux éléments circulants 1600. حنا هنايا راه 1600 والاخر كنقسموا على 1000 باش كتولي 1.6 يعني باش نخدموا في الطابلو. دونك ديك 1.6 نتاع ليليمون سيركيلون حنا شنو غادي خصنا نعرفوا؟ خصنا نعرفوا التوتال ديالو من كنجيبوه. كذلك كنجيبوه من هنايا. هيا عندنا غوبريز ديكسبلوطاسيون شحال فيها 10. سولد ابخي روتريتمون عندنا فيها 10. دونك ديك 10 هيا عندنا 10 هنا في غوبريز ديكسبلوطاسيون 10 موان 1.6 شحال تعطيك؟ 8.4. فين تمشي ديرها؟ تمشي ديرها هنايا في غوبريز ديكسبلوطاسيون. باش نشوفوا لي زيليمون الاخرين. عندنا الاخر لي دوتاسيون فينونسيير. نشوفوا لي دوتاسيون فينونسيير. لي دوتاسيون فينونسيير او بروفيزيون hors celles relatives aux éléments d'exploitation à la trésorerie est de 12000. قال لك هاد الاخر هنا ما عطاناش اللي نتاع ليليمون سيركيلون، وانما عطانا غير نتاع ليليمون ديغابل ديريكت. عطانا البروفيزيون نتاع ليليمون ديغابل. هي قال لك اور سيل ريلاتيف aux éléments d'exploitation à la trésorerie، يعني داكشي نتاع ليليمون سيركيلون بحال نتاع لا كلاس 3 ونتاع لا تريزوري راه ما داخلينش هنايا. دونك غادي ناخذوا نفس المونطو 12 باش نديرو هنايا في دوتاسيون فينونسيير. هيا هنايا عندنا هي 12 باش نشوفوا الريبريز فينونسيير. هيا الريبريز فينونسيير سير بروفيزيون اور سيل ريلاتيف aux éléments circulant trésorerie et de 3000. دونك ديك 3 غادي نمشيو عطينا حتى هي غير ليليمون ديغابل. هيا اور سيل يعني داكشي نتاع ليليمون سيركيلون ما داخلش. دونك هيا نمشيو هنايا ريبريز فينونسيير ونمشيو نديرو هنايا 3. نشوفوا نتاع دوتاسيون نون كورون. دوتاسيون نون كورون aux amortissements provisions hors celles relatives aux éléments circulant à la trésorerie et de 7000. دونك عطينا ديريكتومون غير نتاع ليليمون ديغابل. هيا hors celles relatives aux éléments circulants يعني 7 كاينه في الاخر. وعطينا في الريبريز نون كورون سير amortissement provision hors celles relatives aux éléments circulant à la trésorerie et de 2000. دونك نمشيو تما. هيا دوتاسيون نون كورون عندنا هنايا هيا رانا درنا فيها 7. الغوبريز نون كورون شحال فيها 2. دونك ها حنا درنا فيها 2. كاع لي زيليمون لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون فينونسيير و نون كورون كذلك لي غوبريز كاملين لقينا لو مونطو ديالهم كاملين. هاد الدوتاسيون فينونسيير نون كورون والغوبريز فينونسيير نون كورون كان عطينا ديريكتومون المونطون ديال لي زيليمون ديغابل. دونك ما بقالناش بلا ما درنا شي حسابات. هذه بالنسبه للدوتاسيون ديكسبلوطاسيون غوبريز ديكسبلوطاسيون عطاونا ديال لي مون سيركيلون. بقات لنا اننا مشينا جبنا المونطون توتال نتاع لي دوتاسيون تاع لي غوبريز من الطابلو دو فورماسيون دي ريزولتا. درنا التوتال موان دوك لي زيليمون سيركيلون باش بقات لنا الديفيرونس اللي هي نتاع ليليمون ديغابل. دونك ها حنا حسبنا هذا. بقات لنا شنو؟ بقات لنا نشوفوا برودوي دو سيسيون دي زيمبوليزاسيون وهذه لا فالور نيت دي زيمبوليزاسيون سي دي. مين غادي نجيبوا المونطو ديالهم حتى هي غادي يكونوا في هنايا في لي زانفورماسيون كومبليمونتير. عندنا دي زيمبوليزاسيون دون لا فالور نيت دامورتيسمون ايتي دو 8000. دونك ها هي ديك الفينا 8000 اون ايتي فوندي ا 12000. هيا داكشي عطينا 8000 يعني 8. فين غادي نديروها فالور نيت دامورتيسمون زيمبوليزاسيون سي دي لفينا. وعطينا 12000 نتاع دوك لي زاليمون بشحال باش بعناهم ب 12000. دونك برودوي دو سيسيون دي موبيليزاسيون اللي هي 12. دونك كاع لي زانفورماسيون حنا حطيناهم هنايا. غيبقى لنا دابا باش نحسبوا شنو كنديروا. قلنا كنديروا البينيفيس اللي هو خارج عندنا هنا في هذا لو كابل بليس، نزيدوا عليه لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون، دوتاسيون فينونسيير، دوتاسيون اون كورون، كاملين هادو اللي قدامهم بليس.
نقصوا منهم لي reprise d'exploitation financière non courant. نزيدوا نقصوا produit de cession d'immobilisation اللي هي 12. نزيدوا la valeur nette d'amortissement des immobilisations CD اللي هي 8. شنو تعطينا لا كاف. دونك هذه هي الريزلtat dégagé par l'entreprise après encaissement des produits réels et décaissement des charges réelles. يعني كاع داكشي اللي كي ني با ريال، يعني ماشي فريمون خرجنا فيه فلوس، قلعناه انيليناه. كيكون عندنا في الطابلو دو فورماسيون دي ريزلتا لي دوتاسيون بالموا، كنديروهم هنا بالموا بالبليس، يعني موا دير الاخر يكون واحد مونطو عندك بالموا ديرو بالبليس، يعني راك انيلي بحال ولا عندك فيه زيرو. كذلك بالدوتاسيون فينونسيير، كذلك بالنسبه لي برودوي كان عندنا بالبليس انيليناهم، يعني درنا بالموا نقصناهم، يعني صافي ولات عندنا تانيلاو هادوك. دونك فوالا احنا حسبنا لاكاف. شنو غادي يبقى لنا دابا؟ غادي يبقى لنا نشوفوا المونطو ديال ديستريبيسيون دي بينيفيس باش نحسبوا باش كيخرج لنا المونطو ديال لوطو فينونسمون. هاد ديستريبيسيون دي بينيفيس مين كنجيبوه؟ يا اما كيعطيك المونطو، كيعطيك واحد البورسونتاج، كيقول لك مثلا 50% دو لا كاف ديستريبيو سو فورم دو ديفيدوند، يعني هادو واحد الارباح اللي كنعطيوهم لي زاكسيونير سو فورم دو ديفيدوند. يا اما كيعطيك المونطو ديالو ديريكت، يا اما كيعطيك واحد البورسونتاج. هنايا في الاخر غير باغ ديفو البروف اللي دار هاد ليكزيرسيس، حيت هذا تيدي نتا واحد البروف راه مالاش داير هنا المونطو ديال الاخر، يعني راه غير نساه. دونك في الاخر حنا درنا هنايا المونطو ديال 600. دونك هاد 600 راه غير نسا ما دارهاش، كان خصو يدير 600 نسا ما دارهاش. باش تخرج لنا لوطو فينونسمون شنو كنديرو؟ كاباسيتي دوطو فينونسمون موان ديستريبيسيون دي بينيفيس، غادي يبقى لنا لوطو فينونسمون. دونك هاد لوطو فينونسمون الا يعطيكم كيستيون دكور مثلا، هاد يقدر يعطيك الكاف ولا يعطيك لوطو فينونسمون. يعني قلنا الديفينيسيون ديال لاكاف، دابا نقولوا ديال لوطو فينونسمون هي واحد الريزلtat dégagé par l'entreprise après distribution des bénéfices et qui sert à rembourser les emprunts. كيكون l'entreprise دايره واحد لي زومبران، يعني كتغومبورسي دوك لي زومبران و فيغ دي انفستيسمون. تقدر دير واحد لي انفستيسمون، هذه هي يعني لوطو فينونسمون. داكشي باش كدير الفينونسمون ديالها الذاتيه كما كنقولوا، باش كدير التمويل الذاتي ديالها. دونك فوالا حنا كملنا دابا لاكاف. غادي نمشيو نحسبوا دابا واحد لي راسيو اللي عطينا. دونك فوالا درنا كاملين هاد الاخر، حسبنا الطابلو دو لاكاف لوطو فينونسمون. بقى لنا هاد الكالكول لي راسيو سويفون اي كومونتي بريفمون. عندنا taux de marque et taux de marge، وعندنا la part du personnel et part de l'état dans la valeur ajoutée. دونك الاولى غادي نحسبوهم، غادي نحسبوا الاخر taux de marque. شنو كتساوي لنا؟ لا مارج بريت سير فونت دو مارشانديز. هاد المارج بريت من كنجيبوها من داك ليكزيرسيس اللي راه عندنا، كنجيبوها عندنا هنايا. هاي عندنا الاخر المارج بريت، فوالا المارج بريت شحال عندنا 88. هاي عندنا 88 سور الفونت دو الاخر 375. دونك داكشي اللي درنا باش خرجت لنا داك الغاسيو. هيا خرجت لنا 375 باش خرجت لنا واحد البورسونتاج. الديفينيسيون ديال طو دو مارك هي الميزور la performance de la performance commerciale de l'entreprise، يعني كيميزوري لا performance commerciale نتاع l'entreprise، لحقاش متعلق هو بلا مارج بريت. المارج بريت باش كيف كتشوفها كتكون متعلقه بالاكتيفيتي كوميرسيال. عندنا طو دو مارج نفس الحاجه، كنديروا مارج بريت سيغ اشا دو مارشانديز. من كنجيبوهم نفس الحاجه كنمشيو نديرو داك التي دي اللي عندنا في الاخر. هاهما عندنا المارج بريت اللي هي 88 ديفيزي بار 287 باش كتعطيك داك لو طو، هادي كتعطيك 30.66. هاد طو دو مارج كي mesurer la politique, la performance de la politique d'approvisionnement. يعني l'approvisionnement هو شيء ولا آخر نتاع l'entreprise، يعني mesurer la politique d'approvisionnement de l'entreprise. بقى لنا لي دو راسيو زاوجين اللي عندنا اللي هما part de personnel et part de l'état dans la valeur ajoutée. ديك الاخر هي لا ريبارتيسيون تاع لا فالور اجوتي، كيتقسم على 5. عندنا ليطا، عندنا لي بيرسونيل، عندنا لي زاكسيونير، عندنا لي بايور دو فون، وعندنا لونتربريز داكشي اللي كيبقى لونتربريز. دونك في هاد الحاله غادي نمشيو نحسبوا الاخر. ها هو شنو عندنا، شنو كتساوي ليطا؟ كتساوي لامبو تاكس بليس لامبو سير ريزلتا سير لا فالور اجوتي. هاد لا فالور اجوتي من كناخذوا المونطو ديالها كناخذوه ابخي روتريتمون، ماشي الصوت انيسيال. يعني كان جيت تما تشوف في الاخر، جيت تشوف التي دي، ها فوالا شحال كانت في الاخر في الاول. راه كيوقع عليها واحد موديفيكاسيون. لا فالور اجوتي 6531 كانت في الاول، شحال ولات 7519. يعني باش كنحسبوا لي راسيو كنشوفوا بالسولت ابخي روتريتمون. دونك فوالا درنا التوتال تاع دوك زوج 144 بليس 332 ديفيزي بار الاخر 6.33. يعني هي 6.33 دو لا فالور اجوتي سورا ديستريبيي على ليطا سو فورم، يعني واحد دو لا فالور اجوتي سورا ديستريبيي على ليطا. دونك بقى لو بيرسونيل شنو كيديرو؟ كنديرو شارج دو بيرسونيل بليس لي بيرسونيل اكستيريور سير لا فالور اجوتي.
دونك شنو كنديرو؟ غادي نمشيو تما ليكزيرسيس اللي عندنا، غادي نمشيو نشوفو في لي بيرسونيل. هيا شارج دو فير عندنا شارج دو بيرسونيل تحت لا فالور اجوتي. شارج دو بيرسونيل اللي هي ما كناخدوش السولد انيسيال وانما السولد ابخي غوتريتمون، يعني راه داخل هاد السولد ابخي غوتريتمون راه داخل في ريميراسيون دو بيرسونيل اكستيريور وداخل فيه نتاع سولد تريتونس، يعني كلشي كناخدو بسولد ابخي غوتريتمون اللي هو 5540. على ما كنقسموه على فالور اجوتي اللي هي 7519. دونك ها شحال كيخرج لنا؟ 73.6%. دونك 73.6% de la valeur ajoutée sera distribuée sert à rémunérer les personnels. De la valeur ajoutée sert à rémunérer les personnels ou sera distribuée au personnel. دونك هذا هو par définition. صافي دابا كملنا ليكزيرسيس كامل. السلام عليكم، الله يوفق ان شاء الله. وإلا شفتو هاد ليكزيرسيس راه نفس لو كا اللي تحت العام اللي فات في ليكزامان، راه حتى هو كاين فلاش ليكزامان تاع الاخر، يعني نفس الحاجه، نفس اللي تيديرهم تقريبا كتلقاهم في ليكزامان. وكيف قلت لكم الا بغيتي تيليشارجي هذا الفيشي اللي راني خدام به، يعني تجي هنايا هي تيليشارجي وشوف انت الفورما اللي بغيتي دير به، واش بي دي اف ولا الاخر. عاوتاني كتدخل هنايا انت غادي تختار غادي تشوف هنايا ولا واش يبقاو هاد الخطوط ولا دير بورتري بحال هكا، يعني بجوجهم يجيو في باج وحده، تشوف واش الاخر كلاسور، وانت تما على حساب انت اللي راك باغي دير به. والسلام عليكم، الله يوفق ان شاء الله.